سابقا في la chaîne تاعي حطيت لكم فيديو وين ركبت فيها الطيارة pour la première fois في حياتي، وعايشتكم معايا لحظة بلحظة صاحبي في الاماراتية. اذا هذا الفيديو التكملة تاع الفيديو اللي فاتت وين وصلت لدبي، وغادي تشوفوا فيه كاع كيف فوتها في دبي صاحبي. I am a foot. L'équipe ما تنساش باش تهود وتابوني في la chaîne parce que خوتي رانا قريب مليون، انا غير نقربوا خوتي. لو كان كل واحد فيكم دركا يهود ويكليكي abonner غدو نلحقوا مليون. Et enfin هنا وصلت لدبي، الحمد لله رب العالمين. شوف قبل ما تروح هذه ولا normal؟ احكم كاميرا normal. ما تقوليش هذا اللي راني نشوف فيه دركا هذا ماشي matériel، ما تقوليش. جيب لي غير المرسيدس اللي نقرا فيهم. انا نقرا غير تحبس كاش l'auto شابه. هذه رينج روفر اي no way man. هنا ما كنتش كاع واجد خوتي. تسهل حبيبي. راجل يديني برانج روفر man. تما هادو عندك matricule تاعها وحيد وقيلا كتدخل دراهم مور دارنا جاي يدير رانج روفر. هادو اي no way man. هادو دراهم شاه؟ هادو تاع الله. تاع الله لا mais impossible. غادي نركب رانج روفر دركا ما يمكنش صاحبي، ما يمكنش. ديو رانج روفر. نبي اسمع النغمة، دير لي النغمة. غناو كاع. رانج روفر man، رانج روفر. شركني جيعان. عشنا على من اليوم. عليا اللي جاي عندك. وصلت دبي خوتي، رحت direct نسي ماكدونالد، بغيت ندوق ماكدونالد انا خوتي. هاريكو خوتي ورانا ماكدونالد. شو هاد الزين؟ اي شابه خي. قفو سونطري. جيت تاكل حبيبي. اي شابه خي. جيت تاكل. عليك الزين. خي vrai شابه خوتي. داير عندك سيد ليبيا ماكدونالد. شوف فيها، شاك ديرك تشوف فيها. شو ولا هذا؟ دير لي مدامتي بعدا. واحد بيسقسيك خي قبل ما ندخل، est-ce que راني artiste؟ قبل ما ندخل، قبل ما est-ce que راك artiste وانت est-ce que تحتاج تكون artiste باش تدخل تاكل. هنا قنعني واني شي ندخلوا direct معنا. حي الحياة vlogger، غادي ندخلوا نهضروا. ويغو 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 ويغو. Yeah man, yes. What do you want to eat? Nothing special. I will see. You will see? What do you see? Ah, you order from here? Yeah. You will eat here? Yeah, we eat here of course. Because I ate it 2 hours later. Ah, 2 hours later. Yeah. Don't see the price. Don't see the price. Yeah, choose for me. Choose for me. Don't see the price, huh? It's no, it's not a big deal, you know. Medium regular. Medium regular. Take a right, a big bang. Big bang. Regular. Up. الزله تاعي خرجت من ماكدونالدز. دوك نهضروا بالعربية، دوك خرجت. جيب moyen، لا moyen غالي 33 درهم. حنا هذه بالعباس عندنا نديروها غير في الترام. Only one. Thank you. Yes. هذه هي anglais تاع لغة جديدة هذه. هذه واحد تاع l'anglais. بصح هذا لغة جديدة، هذا ماشي anglais. شغل تيرا عليا درك. خوتي غادي نلعبها شغل ندير vlog باش نوريكم الزله اللي عملوها. ويغو ويغو. Yes boys، كما قلت لكم البيئة جميلة جدا. كما هذه موراي vrai شاب. حبيبي ما تفهم فيا، شوف vrai زله. ماما حياليا حياليا. ماما عجبتني. عجبتك؟ عجبتني صح، عجبتني. شو راه مع الراس دار لي راس اصفر. توالمو صاحبك. كولا على ماكدونالد has arrived, you see. الجغمه الاولى زيك زيك. اول وجبة في دبي. كوكا تاعهم تبدلوا فيها بنة formidable. تندوق البطاطا. Quelle batata! Mais c'est quoi ça frérot? What is this وحيدوز? The big tasty؟ باينة بلي حاجة عظيمة وعتيقه وعريقه. ضرب ضرب. وتي غادي ندوقوا ماكدونالدز for the first time. شوف بسم الله. البنو خوتي هذا برجر vrai عادي، غير انا نزيد عليها. برجر عادي كيما كاع les burgers هادو اخرين. بيزا اي بنا مش normal ترى artistique. انا خوتي واحد راه يتنمر على واحد راه يخدم في ماكدونالدز، ما يحشمش واحد. ديما الايموجي هذاك تاع فيسبوك تاع عرفت الايموجي هذاك تاع فيسبوك. هذا هو اللي كان يتنمر عليه واحد، واش هذاك الايموجي تاع فيسبوك. شحال باش الساعة خوتي؟ راه 3 4 غير 25. وصلنا عند واحد بليدي في دار. نفهمك حاجة، مرحبا بك في البيت المتواضع. OK صحة. OK انا مانيش كيما الناس اللي تدخل دار ولا تحي صباطك ومدي دار داري. العكس normalement تنصحني تقول لي رتب الدار. انا هي c'est vrai، هي c'est vrai راه شوية كسموك شو ما يهمناش. الحاجة الوحيدة اللي سكرنا في دبي اكثر من اللي شو ولا شفتوا واحد الحاجة، معليش نيغوسوا مع بعض، روحوا ليها درك. روح ايا روح. هادو ثلاثة تاع les iPhone كيفاه؟ فهمني. شوف هي تا درت فيديو، هادو ربحوهم ناس عندي في ال giveaway. كون هابط انا غادي نعيش هنا ما تنهول. هيا صاحبي ديرو في كي دايرو دايم. انا في فوبيا ما على لاباس. انا في l'étage 16 حبيبي. والله انا في فوبيا على الدوخ. انا l'étage 16 normal. انا سكنت في l'étage 61. 61؟ لا ما نقدرش ما نخرج نقول داخل في الدار. خوتي vue bizarre. خاوتي بلال سقساني الحاجة الاولى دخل الدار قال لي ال connexion. connexion دوك انا لازم عليا كي دخلت لازم connecter. انا دوك نعطيك ال mot de passe تاع ال connexion. OK صح حبيت قبل نوري لك la vitesse تاع ال connexion في دبي. في دبي وين ها ندخلوا لل test. What? Ain't no way man. شوف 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 600 ميجا خوتي يا درا ال connexion vraiment كنت قارح فيها خوتي. خوتي تلاقوا غدوه ان شاء الله. صباح الخير عليكم l'équipe، رانا عند واحد بلدي دركا. ما تشوفوش الدار خوتي راها كاع مخربشه كما كتشوفوا، معليش راح مليح خوتي الدار ما تشوفوهاش خاطش خربها. فاش خربتها؟ C'est vrai خوتي خربتها. غالب جينا لدبي لازم شغل تحمست قلبت له كاع الدار. يا درا خوتي the outfit of today. Oh بلال it's well يا well يا ريغو ارتاسا ولا شي ارتاسا؟ ارتاسا ارتاسا ارتاسا. دركا let's go بابو. OK let's go boys. كالعادة دركا غادي نركبو في الرانج روفر تاع واحد. تلاقوا واحد KFC. نعاود نولي دي كاميرتي لا غور. دوما les vlogs. بوغوتي دركا رحنا ريكيبيرينا ياسين خويا انا. How are you ياسين؟ Good؟ والله الحمد لله. Where we are going today? KFC. KFC, let's go. I just like came out yesterday. I'm still discovering, you know. So nice. The plan, yeah, it's nice. Emirat. Nice flying attendant. ما يروح امك اتكلم عربي. عربي يعني. Okay. اتكلم يفهم. موظفات جزائري عادي عادي. مؤلف ايوه. موظفات طائرات. ايوه. يعني ما شاء الله. 10 على 10. 11 على 10 مش 10 على 10. اخوتي زعما سمحوا لي ها. This is different. This is different man. Look. والله غير les options يا خو خوتي. We arrived يا درايا. هاد البلاصة اسمها جيبيه. هادي قولها سموها هاد البلاصة بلاصة touristique كيما نقول. هادي بلاصة touristique سموها JBR. JBR JBR. او في Classe G كاري ليك Classe G. هاد l'auto دير 15 مليار. هاك لامبورغيني ايريس. لامبورغيني وهاي فيراري. فيراري الكحله هذيك لامبورغيني. تسمى لهم كاري هاد الطريق صحاب دراهم ولا شنو؟ زعما ال VIP. Damn. هنا جاتني الفكرة باش نديرونجي هذا السيد المسكين، هكا بانت لي هكا راك شايف تالني تاعو نديرونجي كيما نبغي. You don't speak You don't need anything? No. Okay. If you need money, I'm here, right? He is famous. I'm famous. I got a lot of money. This is my car right here. Okay, thank you. لا والله غير والله غير اسمح لنا صاحبي كنا نديرو في vlog. اسمح دير اللي انت عايز تديره. من وين انت؟ انا من مصر. من مصر. ام الدنيا. ام العالم. وانا ابوها. وانت ابوها؟ طبعا. وخالها شكون؟ انا خالها. فهمت؟ وش راه يدير زعما؟ عرفنا يعني بزبطنا. زبطنا يا اخي، الله يزبطك في الدنيا والاخرة ان شاء الله. انا وانت مع بعض ان شاء الله. لا عندك look غير شوف كيما هكا زعما غير شوف فيك كيما عندك كاريزما دجاجه. عم حاله. خاوتي بلال ناوي يتزوج هنا في دبي. officiel، هذه officiel، هذه اللي جا يهضر لي غير على شابين، شيرات شابين. انا هذوك المراهقات خليتني ندبر راسي معاهم. KFC has arrived. انا ورا حقي، ورا حقي. حقك هي. دي حقي. صحة. معليش عطيتوني اللي فيها شوية. هذا حقي خوتي. شوية هاي في شوية spicy. وهذا حقي وهذا حقهم. خوتي دركا ضربنا شوية KFC، دركا انا رايحين للبحار بصح ما عرفتش شنو هو. انا كنت نجيب الشورت تاعي والله كنت غادي ندخل خي. علاه واي داين خوتي. وصلنا دركا la place تاع JBR. Let's go. قلت كيفاش صيد فراشه في دبي، كيفاش تهضر غير مع وحده. It's rare. بلال ريح غير معنا. بلال يا بلال ريح غير معنا. بلال غادي تبان لي نقول نتصور معاك. اوب انا خوتي هادو زوج سلات موراها شفتهم وبانت لي صيدهم. ايوا خوتي غير باش نبين لكم بلي انا مريض وكاع، ها ورا ال post تاعها. هذا يعني انني ديت الانستغرام تاعها خوتي. والله ندير شت غادي ندير interview مع زوج زلات. اني Hi guys, excuse me, I'm doing like content YouTube stuff. Can I like do interview real quick? Do you mind? She wanna do it, so do it with you. Is it cool وحيد؟ Cool, very cool. Perfect. Okay, thank you my friend. Thank you my friend. ضرب عليهم، حركني قدامهم ضرب عليهم. Okay. هنا صدمت عندهم direct خوتي وخلت نشكل عليهم في الهضرة، قعدت غير نهرد في الهضرة خوتي، راكم فاهمين شكي دايرة في قرايتك، وانا كاع ما يهمنيش قرايتها. انا مع التالي قلت اعطيني انستغرام عطاتها لي، هذا هو الصح. غير باش نبين لكم باللي بلا نضحك معكم خوتي، انا انسان عادي جدا. ودي صيدنا اول فراشه بسهل. شوفوا خوتي شوفوا، دخلت الرملة وخرجت والتيان عاد نقية رملة هذه. هاي Omegle، انا ندير Omegle، هذه Omegle في ال real life، انا حاس روحي Omegle in real life. خوتي بلال حيمرضني، حب يدير new post باش يحطه في انستغرام، حب يدير تصوير، هو يبوجي تحسبه يدير في فيديو يقول لك تصور ما خرجوش شابين، ما يقدرش ما يتفيكسا هكا كيما الناس. ها ولا post اللي تصورته في الانستغرام وحطيته وجاب فوق 300 K j'aime. اللي مازال ما دارش j'aime في هذا ال post وابوناني في الانستغرام غير روح درك، ها ولا الانستغرام تاعي روح abonner صاحبي ودير j'aime في هذا ال post صاحبي وقارع les posts جايين. Yes الجزائر. الجزائر. باينة بلي بتكنس. Where are you from? You can guess. I can guess. Yes. Brazil. No. Ireland. United. No. تركي. اها. Turkey. Damn. Let's have to Turkey. ايش لي بيدش؟ ايش لي بيدش المانيا. الله لا سيكون. ايش سكرقر؟ تركي. ايش سكرقر؟ سيفيريوم. No, you can say siktir git. هذه تبان ماشي هي. I am a football player too. Really? I play in national team on Algeria. Really? Yeah. Professional team. Look at this. Look. Up. You see? هذه اللي درتها، هذه اللي درتها ماشي football، هذه kick boxing. Shut up man, this is my cameraman. Don't look at it, this is my cameraman. شو واش قلت؟ واش قلت؟ No, غير واش قلت؟ نصور فيك وزيد حيفو. اسكت. You know Sidi Bel Abbès is a city, rich city on Algeria called Sidi Bel Abbès. Say it again. Sidi Bel Abbès. Yeah, Sidi Bel Abbès. عزيز راك تشرف في الوطن. تشرف في البلاد انا في الولاية ديالي. انا عندي غير هاد اللقطة. خوتي دركا كمال راه جاي عند واحد ديالي هنايا، راه جاي عنده وما على بالهش كاع باللي راني هنا في دبي. ايبا دركا غادي نديرو له surprise، غادي دركا يعرف باللي انا راني هنا في دبي. دركا راه جاي، باقي له شحال؟ باقي له يكون هنا 10 دقائق. 10 دقائق، 10 دقائق يكون هنا خوتي. تما غادي دركا نديرو ال réaction تاعه كيشوف بلي la première fois في حياته. دركا انا البارح درت معاه وقيلا قبيلة هضرت معاه، قلت له خليني نمونطي عندي خدمة ومنا وكاع، فاهم زعما باش نبعثرها نشوش لها التفكير تاعي ما يعرفش كاع وراني. ايبا دركا غادي كيجي يشوف غادي يخلع غادي يتشوك. كاميرا جاي كاميرا هيزمر هيزمر. هنا كمال ما فهم والو. هذا بلال impossible. بلال في دبي شا يدير هنا؟ كان معايا بالعباس في سيمانه قال لي jamais نجي لدبي. كذاب. لا شا يدير هنا؟ Yes. الشعر بلال قلت له يلا وصلت البارح والله. يلا كنت في طيارة، في طيارة وحدي كان حس في الطيارة كان كل انا قاعد نخلف عندي نصيحة هذا يهبلك راح تمرض. هادشي صايب بعد هادشي شفت صح، شفت الايام اللي تجيهم انا قاعد مع النهار الاول كيما جاي دبي وحدي وحدي امشي وحدي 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 امشي. راه جابني l'aéroport باش جابني باش Range Rover، Range Rover. راه تشوف، راه نوريك l'auto اللي جابني بها كذا، راه Range Rover. ياه صح، hello. في دبي تقال، قلت لي دبي تفيش ما جيش. انا قلت لك دبي تقول لي هات كذب صح، قلتها لك، درت لك prank. دبي شابه الك، شو خصني انا هنا؟ خصني والو، اني غا انا دبي عجبتني انا. والباقي كاع كملنا في les stories انستغرام عندي وعند واحد وعند كمال.